شوفه عم بيقتلك قدام عيوني. لكن نورما ما تلعبي معي، انت مش قد. اجا وقت الانتقام. المعلم رجع للسفر. حضرت لك يلي طلبتيه مني. أميليا ما بعرف شو صار لها، عزيز عم نتسير ما بها شي، فجأة صفرت وقشطت بأرضها. يوميا ما عدا الجمعة والسبت 8:30 المساء على LBCI وال LDC.